بسم الله. كانت سلحفاة ترتارة تعيش مع بطتين ذكيتين في غابة. تقع في وسطها بركة فيها ماء غزير. مرت سنة كاملة دون أن يسقط المطر، فجفت البركة من الماء. عزمت البطتان على الرحيل بحثا عن مكان آخر فيه الماء الكافي، فحزنت السلحفاة لفراقهما. قالت السلحفاة للبطتين: خداني معكما. فقالت لها إحدى البطتين: كيف يمكنك الرحيل معنا وأنت لا تستطيعين الطيران؟ أشفقت البطتان على صديقتهما وقالتا لها: سنأخذك معنا، ولكن عدين أن تبقي صامتة طوال الرحلة. فقالت السلحفاة: أعدكما بذلك. في الصباح الباكر حضرت البطتان وقالتا للسلحفاة: هيا يا صديقتنا، لقد حان وقت الرحيل، ولا تنسي ما وعدت به وإلا ستسقطين. أحضرت البطتان عودا وقالتا: امسكي وسط العود بفمك ونحن نمسكه من طرفيه، وحذاري من الكلام. طارت البطتان محلقتين فوق الجبال والوديان والسهول، وبينهما السلحفاة. أثناء مرور الأصدقاء الثلاثة فوق إحدى القرى، رآهم أحد القرويين فصرخ قائلا: انظروا انظروا، سلحفاة تطير مع بطتين. بمجرد سماع السلحفاة كلام القروي فتحت فمها لترد على ما سمعت، فسقطت على الأرض.